أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. دوبارہ پڑھیے. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين عن الناس والله يحب المحسنين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين عن الناس والكاظمين الغيظ. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ عن الناس والكاظمين الغيظ والعافين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. دوبارہ پڑھیے. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم
فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله والله ذو فضل على المؤمنين. صدق الله. اقرأ من قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخذ الذين ظلموا الصيحة في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود ربهم ألا بعدا لثمود ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ومن وراء إسحاق ويعقوب ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. حسبك. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى
حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين له الهدى وسيحبط أعمالهم لن يضروا الله شيئا لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم جزاك الله صدق الله.